ابو سحر نبى مجراتك للشاعرين الكبيرين سفر الدغيلبي ومدغم ابو شيبة. مدغم يقول ديرة سفر ديرة كثير التراحيب، شاعر عتيبة حي فالك وفاله، بيني وبينه يخطي الظن ويصيب في باعه وشريه وكاش وحواله، ونعودت للطيب ومزارق الطيب، حنا خواله بيه ما احنا خواله. يا ابو سعد ما ينفعنا المناديب، لكن ايش قلت ليتك تعرف الرسالة. قال سفر حياكم الله يحييكم وحنا المعازيب، ترحيبة اصحاب السمو والجلاله، يا شاعر شعرك على غير تصعيب، حتى مع رموز الادب والجزاله. ذكرت ابو شيبة وزعني الشيب، والشيب مدانيه لجاء مجاله، يا خال مالي في جنوبك مضاريب، خذها بزرقة رمح ما يختاله، خذها بزرقة رمح ما يختاله، والعذر ان كان في بيوتهم شيء انا ماني بحافظ زين. قلت سفر ومدغم يرسلون المكاتيب من راعي المطعم الراعي البقالة، سفر ومدغم يرسلون المكاتيب من راعي المطعم الراعي البقالة، ذيب عوا ومجاوب له عوا ذيب، وسبيع والعتبان قاله وطاله، واحد ورا لبخه واحد ورا ابويب، متجمعين وكل واحد الحالة، واحد يجاكرهم بشلفات رحيب، واحد يحط السم وسط البياله، واحد يحط السم وسط البياله. سلامتكم. صحة لسنتكم.